ان شاء الله بخير. اخوكم كرور كشخه من قناة كرور كشخه، لكم بالحلقة الثانية من سلسلة هجمات كلاش. والبارحه الله كمل بيتي level 8 ونزلت غراض، وبعد ما منزل عندي هاي هنا نطونا هاي بعدني. يلا ما علينا، احنا بهذا الحكي خلونا نبدي الحلقه. واحد طب لي على الخاص مال الفيس مالي، راح اقول لكم اياه جوا. قال تهجم ب140 archer وعمالقة 8، برق ايش تاخذ؟ تاخذ دعم هم ايش تاخذ؟ تاخذ ما قال، قال يعني اهم شي، قال بس دنش تاخذ؟ تاخذ، قال بس يعني الدعم، يعني هذا الجنود الثلاث نزل، قال انا اعطيك اياه. وان شاء الله راح اعطيكم الصفحة مالتي بالوصف تلقى مال الفيديو. خلونا نبدي، نطلب دعم من ذول يطون لو ماكو. ايه يا اصلا يطون، ما يطون، يا الله. اكو دعم تنين؟ شنو اكو دعم تنين؟ ماكو شي بيك حجي. ايه يلا ايش دعموني من عمالقة نار جار شي. يلا خلونا نبدي التحدي. قال لازم تهجم على بيتك مثل بيتك level 8، قال تاخذ فوق 40% لازم. والله انا ما اقدر له، ايش اقول لكم؟ خلينا نبدي نشوف لنا قرية لوخ level 8 بيت اكون. يلا شباب، يلا طبعا شباب دا اشرب بيبسي. لا. لا ماكو level 8، شنو السالفة؟ انقرضن؟ ايه مين نطبلها؟ والله ماكو، يعني ما اقدر الحين القرية ذني. طبعا قال تهجم على بيت 8 او 9. خلينا نشوف قرية نشوفها. يلا قال يعني انت تمشي تاخذ نجمة، قال نجمة، قال يعني فوق 40% اهم شي. قال اكون هجمتك، قالوا والولد ان شاء الله راح يتابع التعليقات. هسه طبينا الحين احنا خليه فلش هذا. طبعا هسه ياخذ 11%، قال هو فوق 40. اي يلا بيد ربك بعد. واذا ان شاء الله هذا الهجوم ما نجح، هسه بنفس الحلقة اسوي هجوم له. يا رب ناخذ فوق 40. الواد يا خوش. ايش قد صار؟ 32. يلا لا تفشلونه. يلا 8 بعد، 8 درجات. يلا حبايب قلب اسبوع، يلا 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 لا تفشلونه. والله هو قلت هجم هجمتين، الهجمة الثانية قال اي level بيت يعجبه قال هجم. هسه اخذ الثاني 32%، يعني هذا فشل. خلاص وقتكم انا منزل كوسي على شنو صعدتن. قال يعني قال الهجمة الثانية انت تهجم بكيفك بيها، قالوا وهذا يعني شو تريد انت تاخذه بوحدك الجنود الجاية. وهاي يعني فشلنا احنا، بس ان شاء الله على هذا الحلقات الثانية ان شاء الله نفوز بيها. يلا حبايبي مع السلامة.